السؤال 11. An engine cranks over very slowly and may not start. قالك هنا واحد المحرك كنبغيو نوضوه، كنبغيو نشغلوه لكن يشتغل ببطء، يعني couple seconds، يعني ببطء قليل من الثواني، أو لا يشتغل may not start. في الغالب لا، أو ماشي في الغالب، يعني ممكن أن يبطئ أو لا يشتغل هذا المحرك. قالك ما هو السبب؟ هنا 4 ديال الاختيارات. السؤال 11 الجواب هو السي. السي هو broken timing belt، يعني صمتة أو حزام توقيت للمحرك في أعطب. ننتقل إلى السؤال 12. Technician A says that all front wheel drive engine can be removed through the top of the engine compartment. قالك هنا جميع الأنواع المحركات الدفع الأمامي، نشوفوا الصورة، هذا محرك دفع أمامي front wheel drive. هنا نرى في السيارات يوجد هذا الاسم FWD، هذا معنى أن هذه السيارة أمامية الدفع. التقني الأول يقول أن هذه السيارة ممكن أن remove، يعني أن ننقل المحرك من فوق السيارة، من الفوق. أوكي، نشوفوا التقني باء says that some front wheel drive vehicle engine must be removed from underneath the vehicle. هنا التقني باء يقول أن هذا النوع من المحركات ممكن أن نأخذه أو نحركه من تحت السيارة. من عنده الجواب صحيح؟ نشوفوا السؤال 12 الجواب هو بي. إذن التقني باء هو عنده صحيح. هذا النوع من المحركات إذا أردنا أن ننقل المحرك ننقله من تحت السيارة. السؤال 13. A customer's vehicle is leaking oil on his driveway from the rear of the engine. قالك هذا الزبون يعني يتسرب الزيت سيارته في أمام منزله، في المكان اللي كيعمل فيه باركينج درايفواي، من خلف المحرك، من الجهة الخلفية للمحرك. التقني ألف يقول says the leak may be coming from the rear main seal. قالك التقني الأول يقول أن الليك يأتي من مكان المين سيلز. لقد رأينا في الفيديو السابق مكان المين سيلز هو يكون جوان أو سيلز كبير في جهة الخلفية للمحرك. ننتقل إلى التقني باء says is the visual inspection does not pinpoint the leak. قال لك التقني باء أن بالنظرة العين لا يمكن أن نجد التسريب not pinpoint the leak، فعلينا أو يجب أن نستعمل الفلوريسنت. نشوف الصورة، هذا الفلوريسنت يضاف على زيت السيارة، وبعد ذلك يشع، يعني ممكن أن نرى مكان التسريب إذا لم نكن نقدر أن نراه بالعين المجردة. فنضع هذا البرودكت مع الزيت، أظن موجود في الأسواق. المهم هذا ما قاله التقني باء. fluorescent dye should be put in the oil. من عنده صحيح؟ الجواب السؤال 13 الجواب
هو السي. قالك التقنيين عندهم صحيح، ممكن أن يكون من rare mean seal أو ممكن أن نستعين بهذا الفلوريسنت. anyway الجواب هو السي. انتقل إلى السؤال 14. 14 هناك شكل هنا نقرأ in the figure above the technician is checking. قالك في هذا الصورة التقني يفحص. ماذا يفحص يعني؟ ننظر إلى الجواب. السؤال 14 الجواب هو السي. هذا التقني يفحص الفيول بريشر. فيول بريشر يعني يستعمل هذا الأداة لفحص ضغط البنزين أو ضغط ضغط البنزين. فهو يقوم بهذه العملية لكي يقيس الضغط. انتقل إلى السؤال 15. During a vacuum check of a properly running engine, it is found that vacuum holds steady between 8 and 14 inch Hg. قالك السؤال 15 عندما نقيس ضغط الهواء vacuum checking properly running engine، عندما يكون عندنا محرك يشتغل بشكل صحيح properly running، it is found that vacuum hold steady between فضغط الهواء في المحرك يكون ما بين 8 إلى 14. هذه القيمة هذه Hg يكون ما بين 8 و 14. التقني A says this may cause by weak valve. هناك poorly running engine. sorry هذا ماشي هذا المحرك يشتغل بشكل ضعيف، يعني ليس في حالة، ماشي في حالة جيدة. هذا المحرك هو يشتغل بشكل ضعيف، فالضغط الهواء الموجود أو الذي تم فحصه هو 8 إلى 14. إذن التقني A says this may be caused by weak valve spring. قال لك هذا الضغط الضعيف ممكن أن يكون بواسطة لأن ضعف السوباب، يعني ضغط السوباب. فهو يعني ممكن أن السوباب يكون مفتوح فالضغط يتسرب. هذا هو قصد أن weak valve spring، يعني نعرف أن السبرينج هو الذي يمسك السوباب أو الفالف. إذا يقول أن weak valve spring. التقني باء معذرة. التقني باء ماذا قال لنا؟ says ignition timing that is off cause this problem. ignition timing يعني وقت ignition أو يعني وقت احتراق هو سبب هذا الضغط of could cause this problem. نشوف الجواب. سؤال 15 الجواب B. فيقول لنا أن
تقني باء عنده صحيح، فهو ممكن أن يكون ignition timing. نشوفوا الصور رقم 15. أوكي، هنا نتكلم عن poor ضغط ضعيف، يعني poor pressure. poor engine. valve timing. المهم هنا ممكن أن نقيس ضغط المحرك لأسباب كثيرة. هذه الصورة تبين لنا أسباب كثيرة ممكن أن نقيس بها ضغط، يعني نعرف سبب ضغط ضعيف للمحرك من خلال قياسات أو شكل هذا الساعة اللي عندنا هنا، فهي تدلنا على بعض المشاكل المحتملة في المحرك. مثل هنا يقول late valve timing، يعني شكل هذه الساعة يدل على أن هناك يعني valve timing، يعني هناك ديكالاج ولا أن التوقيت تحرك الفالف ليس صحيح، يعني توقيت خاطئ أو توقيت متأخر late valve timing تعطينا هذا الشكل. وهناك أشكال أخرى، هنا weak valve guides. valve guide سوف نراه من بعد، يعني هنا نرى كيف الساعة تشتغل، وهنا أيضا وهنا كذلك بعض المشاكل في المحرك ممكن أن نجدها بفضل هذه الساعة. فهنا في السؤال 15 عندنا ما بين 8 إلى 14، والسبب هو الفاكيوم الذي يعطينا محرك يمشي بسرعة ضعيفة. فعندما وجدنا السؤال، أنا في هذا الجواب بغيت نتأكد شنو هي الحالة اللي عندنا في هذا المحرك، يعني من الجواب نستنتج الحالة الصحيحة، يعني الفكرة الصحيحة لهذا المحرك. هنا السؤال 15 الجواب هو بي، يعني بي هو من له الجواب الصحيح. تقنية بي says the ignition timing that is off could cause this problem. ignition timing، لا أعرف إذا كان هناك ignition timing بهذا الشكل. هنا أنا كنت أنظر إلى late valve، لكن نحن نبحث عن late ignition timing. هنا يقول لنا النيدل أن هذا المسمار هذا يجب أن يكون ما بين 14 إلى 17، من 14 إلى 17، يعني لا ينزل عن 14 إلى 17. هنا يقول لنا ما بين 8 إلى 14، يعني هنا ضعيف. فهذا هو الشكل الصحيح، يقول أن يجب أن يكون في هذا المستوى، هذا المسبار يكون في هذا المستوى. هذا يدل على late، عندما يكون عندنا مشكل late ignition timing.
إذا B الجواب هو ignition timing. ممكن هذا المشكل. المهم الجواب هو B. إذا هذه حالات هذه ممكن أن نستفيد من هذه الأشكال لكي نعرف مشاكل المحرك. هنا لازلنا في نفس السؤال لكي نفهم أكثر. هنا يتكلم start engine and run the engine until it reach normal operating temperature. Okay. Start the engine and run engine until reach normal temperature. Vacuum jet reading and any variation in the pointer movement. المهم نفس الفكرة، هذا يشرحها بالطريقة. المهم ننتقل إلى السؤال 16. While checking coolant level in the radiator, red oily specks are not flowing on the coolant. قال لك هنا لما فحصنا الماء الموجود في الرادياتور وجدنا in the radiator احمرار are noted floating on the coolant. هناك زيت احمر في الماء، يعني يطفو في الماء ديال الرادياتور. التقني ألف يقول this is rust and the system should be flushed. قالك هذا صدأ ويجب نظام التبريد أن يفرغ أو يعني الماء flushed يعني يفرغ. التقني باء says this is probably transmission. هنا التقني باء says this is probably the transmission fluid and cooler built in the radiator is leaking. قال لك ممكن أن يكون transmission fluid اللي هو fluid هو سائل الترانسميشن، سائل الجيرز هو اختلط بالرادياتور أو هناك تسريب. نشوفوا الجواب في سؤال 16. الجواب هو B. فيقول التقني باء هو عنده صحيح، ليس بصدأ. زيت أحمر هو يدل على زيت الترانسميشن اللي هو الجيرز. إذا ممكن أن يكون تسريب، فالجواب هو B. سؤال 17. The technician has done a compression test on a engine and found cylinder 1 and 3 to have low compression. لذلك هنا التقني بحث في ضغط المحرك ووجد أن السيلندر 1 والسيلندر 3 فيه ضغط منخفض low compression. What will be the next test should do. شنو هو الفحص الذي يجب أن نقوم به في هذه الحالة؟ نشوف الجواب أولا. هنا السؤال 17. الجواب C.
نقرأ سي ويت كومبريشن تيست. قال لك إلا كان عندنا السيلندر واحد والسيلندر 3 فيه الضغط منخفض، فنقوم بهذا ويت كومبريسور يعني compression test، يعني نقوم بامتحان الضغط الذي هو هذا على هذا الشكل wet compression test. فهو يعني عكس ديال جاف، مبلل. وقت يعني مبلل، يعني نقوم بتبليل السيلندر ثم نقيس. المهم اول خطوه نقراو اول خطوه بالضبط. الامتحان هو هذا الامتحان. اول شيء نقوم به هو قياس الضغط. نقوم بقياس الضغط ثم نحن نجد الضغط ضعيف، لأن هذا التقني وجد الضغط ضعيف. بعد ذلك نقوم بسكب الماء سكب الزيت في السلندر، في ملف السلندر، فيبتل على هذا الشكل. يعني البيستون يكون أعلى ونقوم بوضع الزيت، ثم نقوم بقياس الضغط مرة أخرى. وبعد ذلك فهذا نتمم قياس الزيت ونرى النتيجة ما هي. هنا في هذه الصورة يبين أن الضغط كان ضعيف. بعد ذلك عندما قمنا بسكب الزيت في غرفة المحرك أو في ملف السلندر، هنا تغير الضغط على حسب الحالة. هنا كذلك هذه الصورة هذه تظهر نفس الشيء. wet compression. ننتقل للسؤال الموالي. سؤال 18. Technician A says a hydraulic lifter in a pushrod engine may pump up during very high RPM operation. قال لنا التقني الأول أن كنعرفوا ديك الليفترز اللي كتكون هي اللي كتتحكم في الفالف، hydraulic lifters in a pushrod engine. pushrod engine هو الانجين اللي تكون فيه ديك الكرانك ارم، فكنعرفوا هذيك الكرانك ارم. pushrod engine may pump up during very high. يتكلم هنا على هاد الليفترز. ممكن أن يعني ممكن أن تتعطل may pump up فعندما يكون عندنا ال RPM عالي. يعني لما يكون RPM عالي ممكن هاد الليفترز تتعطل. التقني B says this may cause bent valve. التقني باء يقول هذا يمكن أن ينتج عنه اعوجاج السباب أو الفالف ذلك السباب. This who's right أو who's correct. نشوف الجواب ديال السؤال 18 والسي. قالك التقني الأول أو والتقني الثاني عندهم صحيح. يعني هذا high RPM يؤثر على الليفترز، وأيضا الليفترز ممكن إذا الليفترز يعني تعطلت ممكن أن تؤثر على الفالف، لأن الليفترز والفالف مرتبطين. المهم التقنيين عندهم صحيح. ننتقل إلى السؤال 19. The technician test drives the customer's car but cannot
duplicate the customer complaint. His next step should be. السؤال 19 تقول لنا التقني قالك دار واحد الدورة بسيارة الزبون، لكن لم يعرف ما هو المشكل الذي ذكره الزبون. ماذا يمكن، أو السؤال هو ماذا يمكن أن يقوم به التقني بعد ذلك؟ يعني الزبون ذكر له يعني أو لم يذكر له السبب، ولكن التقني لما قام بفحص السيارة أو سياقتها ليتأكد من المشكل لم يجد ربط. he cannot duplicate، يعني he cannot get what the customer says. المهم الجواب من السؤال 19 هو D. المهم الخطوة التي يجب أن يقوم بها التقني هو يجب أن يتصل بالزبون لكي get more information، لكي يحصل على معلومات أكثر، such as when and how often the problem occur. بحال كم من مرة يحصل المشكل، و how often ومتى، يعني ذلك المشكل ممكن أن يحصل، أو يعني ممكن أن يحصل في أي وقت وكم من مرة يتكرر. المهم السؤال 19 التقني A says all piston pins are all piston pins are centered in the piston skirt. قال لك هنا التقني الأول أن كل البستونات بينز. نعرف البين كنا شرحنا في أول حلقة أن البستون بين يكون ملتصق في البستون. هناك بين تحت يمسك الأرم التي تحرك البستون. هناك أرم تحرك البستون فهي مربوطة بالبين، بين زي المسمار، مثل المسمار. فهنا يتكلمون على هل هو centered. هل هناك صورة؟ هنا صورة. هنا السؤال هو هذا النقطة هو البين الذي يمسك العصا، يمسك هذه العصا بالبستون يربط بينهم. هذا البين نراه هنا ليس في المركز، هنا في الجانب اليسار. إذا لاحظت في الصورة يوجد في الجانب اليسار، وهنا كذلك. فهو يتكلم على هذه التقنية، يقول أن كل البستونات جميعهم يكونوا في السنتر. لا أظن يعني ممكن أو سوف نرى في الجواب. in the piston skirt هي الجيب. هناك بستونات تسمى بالسكيرت. the piston skirt هما التنورة، يعني هما سميت التنورة لأن البستون يكون طويل. هذا هو piston skirt. التقني باء says some piston pin may be offset. يقول هنا التقني باء says some piston pin may be offset، يعني التقني باء يقول أن بعض البستونات أو ذلك المسمار الموجود في البستون offset. معنى offset هو ليس في المركز. offset هي في الجانب. offset هو عكس centered.
سوف نرى من عنده صحيح، هل التقني الأول أو التقني الثاني. السؤال 20 الجواب هو بي. إذا بي يربح، بي عنده صحيح. يقول لنا أن بعض البيستونات تكون على هذا الشكل، يعني ممكن أن تكون في الجانب مثل هذا مثل هذا. هنا نرى هذا يوضح لنا أن هذا الجانب على ما أرى أنه أكبر والجانب أصغر، فهو ليس يعني هذا نرى في هذه الصورة هذا سنتر وهذا أوفسيت 00. المهم هنا يتكلمون على كيف يتكلمون على هناك بيستونات، يعني المسمار البيستون ليس في المركز. piston pin offset يعني يكون في الجانب. all are not centered. هنا تعريف piston offset هو الذي يكون ليس في المركز. all are not centered in the piston، ليست في المركز. إذا ننتقل إلى السؤال 21. crank. سؤال 21 a cranking piston test on a 4-cycle engine has been done and the result were يعني النتائج كانت هنا. قمنا بفحص ضغط ل4 سلندرات انجين، وكانت النتيجة هي هذه. هنا السلندر الأول، السلندر الثاني، السلندر الثالث، السلندر الرابع. هنا وجدنا في السلندر الأول قيمة ضغط 135 PSI، الثاني 20 PSI، الثالث 20 PSI، الرابع 130 PSI. شنو هو السؤال هنا؟ يعني الثاني والثالث الضغط ضعيف. Technician A says wet test should be done on the cylinder 2 and cylinder 3. قال لك يجب أن نقوم بالتست. تتذكرون الويت تيست؟ يجب أن نقوم بالويت تيست للسلندر الثاني والثالث. التقني B says the results indicate a blown head gasket between 2 and 3. قال لك هذا التقني B أن هاد القياسات اللي خدينا تدلنا على أن النتيجة تدل على أن السلندر حصل فيه تسريب. في هذا تسريب في جهة السلندر 2 والسلندر 3. إذن between في هذه الجهة. من عنده صحيح؟ التقني A أو التقني B؟ نشوف جواب السؤال 21. الجواب ديال 21 هو السي. السي يعني التقنيين عندهم جواب صحيح، كلاهما لهما جواب صحيح.